السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن موضوع لقاح فيروس كورونا اللي تم اكتشافه مؤخرا بواسطة شركة فايزر الأمريكية وشركة بايو إن تكنولوجي الألمانية. الموضوع ببساطة إن في زوجين من أصول تركية كانوا بيشتغلوا في الأبحاث الطبية. دول أسسوا الشركة دي أسسوها سنة 2001، كانت بتشتغل في الأبحاث الطبية، واستمرت هذه الشركة حتى 2016، وباعوا هذه الشركة بحوالي مليار و400 مليون دولار. وبعد كده كونوا شركة تانية اللي هي اسمها بايو إن تكنولوجي، دي تخصصت في علاج الأورام السرطانية عن طريق علم الجينات. بيشتغلوا على ال mRNA اللي هو الحامض النووي للخلايا، وكانوا بيحققوا يعني نجاحات، وأبحاثهم كانت على مستوى عالي. فابتدوا يفكروا في علاج ولقاح لفيروس كورونا. انتبهت شركة أمريكية للموضوع اللي هي شركة فايزر، وابتدت تتعاقد معهم على الأبحاث الجديدة الخاصة بلقاح فيروس كورونا. يعني شركة فايزر بالفلوس، وشركة بايو إن تكنولوجي بالأبحاث العلمية الطبية. ونجحوا الشركتين في إن هم يعملوا لنا لقاح جديد لفيروس كورونا. قالوا إن هم أساسا نسبة النجاح بتاعته حوالي تصل إلى أكتر من 90%. طبعا احنا سمعنا منظمة الصحة العالمية بترحب بموضوع اللقاح الجديد، لكن لسه حتى الآن لم يتم التوثيق عن طريق ال FDA للولايات المتحدة، اللي هي منظمة العلاج والدواء الأمريكية، ودي أهم منظمة اللي بتسمح بأن اللقاح ده يتم توزيعه على العالم كله. طبعا احنا عارفين طبعا ان في شركة روسية انتجت لقاح اسمه السبوتينيك في، ولكن لم يثبت فعلا فاعلية هذا اللقاح، وهم بيقولوا فعلا ان هو اساسا اكتر من 90% برضك. لكن احنا متفائلين باللقاح الجديد اللي هو طالع من شركة فايزر بايو ان تكنولوجي، لأن جرى عليه أبحاث سريرية. حوالي 43 ألف متطوع ابتدوا يعملوا عليهم أبحاث. واللقاح مكون من جرعتين: جرعة أولى، وبعد 3 أسابيع جرعة تانية. ووجدوا إن بعد أسبوع من الجرعة التانية النتائج بتصل إلى 90% حماية من فيروس كورونا كوفيد 19. لكن في مشكلة بتواجه هذا اللقاح. أولا لازم التوسع في عدد المتطوعين عشان نقدر نضمن أمان هذا اللقاح، لأن طبعا ده هيتوزع على ملايين من البشر، ف43 ألف ده عدد غير كافي. النقطة التانية إن هو بيحتاج إلى تبريد حوالي 70 درجة تحت الصفر. فطبعا مشكلة تخزينه ومشكلة توزيعه، وخصوصا في دول زي بلادنا أو الدول الأفريقية في البلاد الحارة، هيبقى برضك فيها صعوبة في عملية الحفاظ على كفاءة هذا اللقاح. طبعا أكيد هيتعمل خطة لعملية توزيع هذا اللقاح بعدالة، على أساس أن يستفيد منه الأكثر المرضى، او مش المرضى بقى، الناس اللي هم متوقع ان هم يصابوا بفيروس كورونا، زي كبار السن او دور الرعاية او اللي عندهم امراض مزمنة. دول هيبقى ليهم الاولوية في ان هم ياخدوا التطعيم. طبعا احنا بنرحب بكل هذه الجهود، وبنقول ان في اكتر من 100 لقاح حاليا بيتم التجارب عليهم في مراحل متعددة. احنا عارفين في المراحل الأولانية بيبقى فيه تجارب علمية فقط، وبعد كده بننتقل
للمراحل السريرية أو الإكلينيكية، يعني بنجرب بقى على البني آدمين. وفي نسبة كبيرة من اللقاحات حاليا بتتجرب على متطوعين غير هذا اللقاح، ولكن لم يصلوا للمرحلة اللي هي بنسميها المرحلة النهائية ما قبل عملية التسجيل في منظمة العلاج والدواء الأمريكية. احنا عموما متفائلين بهذا اللقاح، وأرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا من الفيديو. شكرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.